بهالفيديو رح نلعب Player Unknown Battleground او ببجي، بس النسخة الأصلية، نسخة ال PC وأجهزة ال console. لعبة ببجي صارت مجانية بالكامل. ايه حاليا تقدر تحملها على ال PC من منصة Steam، او فينك تحملها على ال PlayStation وال Xbox، مجانية بالكامل. واللعبة جدا جدا ممتعة، والشركة داعمين اللعبة بشكل كامل. كل فترة بينزلوا تحديثات وخرائط جديدة، وأجدد خريطة أو map جديد نزل هو map Deston، وال map جدا جدا رهيب. فبهالفيديو رح ألعب ال map لوحدي، أجربه للمرة الأولى وأحاول إني أجيب فوز، وبعدين رح ألعب ال map نفسه مع ضيف جدا جدا مميز. بس قبل لا نبدا، حاب اذكر انه رابط تحميل اللعبة موجود بالوصف، شيكوا عليه، وبس تحملوا اللعبة استعملوا هذا الكود عشان تاخذوا هدايا حصرية بداخل اللعبة، وهذا الكود محدود فقط، اول الناس اللي راح يستعملوه راح ياخذوا الجوائز. ويلا خلينا نبدا. okay شباب، انا حاليا ب map Deston. خلنا ننزل ونختار مكان. طلعوا ال map، شكله يفتح النفس والله. طب انا نطيت بمكان كذا عشوائي، ما عندي اي فكرة وين ابي انزل. okay في مدينة تحتي، خلينا ننزل عليها. okay عنا عدة فلل وما اظن في حد معاي، صح؟ okay خلينا نشوف ال loot. نبدا ب chest level 2، حلو، و helmet، بعدين عنا ال AK. okay بداية موفقة. اوه عنا shotgun، شكله shotgun محترم. okay loot المنطقة بالكامل. عندي هذا الرشاش، عندي shotgun، عندي مسدس، وعندي مقلاية البيض اللي حسب ما سمعت انه لو حطيتها على ظهري فتحميني من الغدرات. فالوضع تمام، يلا نروح على اكشن. شوفوا رسومات او graphics اللعبة جدا قوي والله. انا لعبت ببجي. اوه في صوت طخطخة قريب مني، في واحد في واحد في واحد ورا البيت. طبعا شباب بس قبل ما اتشابك معاه لازم اخبركم شغله، انا قاعد العب mouse و keyboard، وانا ما العب ب mouse و keyboard ابدا، لعبي كله controller. فلو شفتوا ال aim خربان من الحين قاعد احكي لكم ايش السبب. اوه كان عاطيني ظهره ومع كذا شلته بصعوبة. okay في واحد ثاني هناك اللي كان قاعد يتقاتل معاه هذا، وفي سيارة هنا. المشكلة اسلحتي ما توصل لبعيد انا، هو هذاك مو شايفني، خليني اقرب منه شوي شوي واشيله. اطلع اطلع ابوك رجال، اطلع، تعال تعال تعال، ايوه القم بس القم بس. اوه في واحد هنا، في واحد عندي هنا صح؟ في واحد جوا البيت، شفتوه؟ القم بس والله كل قتلاتي غدرة. okay هذا لسه قاعد يطلق علي، ما اقدر اشيب هذاك من بعيد. وفي سيارة هنا، هل تفكرون بما افكر به؟ بسم الله، يلا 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 يا هدعسة يا هيشيلني وانا بالسيارة. القم. اوه اوه سيارة شرطة، اقدر اسوقها؟ سيارة شرطة، خلينا نشوف. اي والله، هل والله دوريات دوريات، حول. اوه قاعد يطلق علي هذا، ها قاعد يطلق على سيارة الشرطة هذا. حاليا صار عنده 5 نجوم. تعال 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 تعال، يلا روح بس. قاعد يطلق على سيارة الشرطة هذا. هي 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 وين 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 هذا، وينها؟ الو مكتب العمليات، معكم ضابط بشار كيال وبشار كيكي، المشتبه موجود هنا في البيت، محاصر المشتبه في البيت. الو حول. تعال تعال تعال، نمسك ال shotgun. طبعا لما نشوف لا يا الله هايط والله هايط. okay شباب، مثل ما شايفين معاي شخص واللي هو Hyper Fate. يا هلا والله. هلا هلا كي باشو، نور كبير. اهلا، انا رايي خلينا ننط. ايوه طبعا Hyper Fate يا شباب هو احد العب الاشخاص بلعبه ببجي بالشرق الاوسط. حرفيا ما قاعد ابالغ، وروحوا دوروا اعملوا research على اسمه وراح تشوفوا انه من العب الاشخاص بالشرق الاوسط. فحاليا حيفوت معاي وان شاء الله هجيب فوز او win معاه، وراح يعلمني على اللعبة ان شاء الله. اول شيء بس helmet، اهم شيء helmet. انا لقيت chest. Okay okay حلو، لقيت helmet ولقيت عصاي، خلاص يلا جاهز، رايح ورا هذاك اذبحه. Okay لا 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 بالله العصاي، مش عصاي يا اخي، سلاح. Okay في واحد، في واحد، اثنين، هذول اثنين، اثنين، واحد يمين وواحد شمال. عشان اتعلم على اللعبة لازم ادرعم. والله كنت هذبحه لو ما شلته كان. هلا انا عندي سؤال. لا حبيبي، ليش شخصيتي لابس تنورة؟ حلوة حلوة التنورة هون، هون التنورة كثير رائعة. هو لو كان أنثى كان بس يعني ما. اوه اللعبة فيها friendly damage صح؟ Yes yes. اسف اسف. عندي على اليمين، عندي على اليمين، على يمينك دغري، على يمينك. بضربه one shot، one shot، one shot، one shot، او يمكن two shot او حتى three. عندي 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 عندي. كفو عليك والله كفو، كان راح يشيلني الكلب. يلا يلا spray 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 القوم. ايوه هيدا واحد بوشه، بس شجرة على يمينك دغري. شلت double. الله. اسمع اسمع، انا هجمت عليه. 100 طلوع، 100 طلوع، 100 طلوع. شلته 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 100 طلوع من بعيد ضب. Okay okay بسرعة بسرعة، انا اتخبى وراه. اوه مبنى هذا غرقان. نلف من ورا اولك، شوف لك اذا فينا نلف من ورا. Okay okay، انا انت روح شوف، انا هضل ماسك الباب. يلا تعال تعال عندي، تعال عندي، تعال عندي. يلا ال zone عم تسكر. ها اوار اوار اوار، هن بدهم يركضوا على بعض، احنا ميتين بس. اثنين. One shot، one shot، one shot. كفو عليك كفو عليك، اطلع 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 هنا. اطلع من ال zone. عندك اثنين، في اثنين، انتبه. اسمع انا هطلع اعملهم الهاء، رح ينشغلوا فين. فتت zone قدرت. حرام حرام، المركز الثاني. Okay شباب، ال game الاول ما فزنا فيه للاسف، شفتوا وصلنا على المرتبة الثانية. فشو هايبر، هال game فوز ان شاء الله؟ ان شاء الله يا زلمة. مش باقي احنا، شفت انت شو صار معنا. في RPG بانزر اخذه ولا؟ بس انتبه تقوص بقلب البناية اللي بتقتل حالك فيه. يلا يلا امشي امشي، لا احكك بال RPG يا واد. القوم. الثاني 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 هنا، الثاني هنا. وين؟ بهذا البيت. ايوه. اوبا خليلي اياه يا حرامي. كيف شالوا headshot طلقه هيك على طول؟ يعني عملت prone انا بوش، هي عم بقوس. Okay okay والله عندي aim. شلته يا باج، عندي aim بطاطا. ايوه اخيرا مات. هذا bot، هذا bot اكيد علنا، هذا bot. شلني واحد على الشمال. لا can you run to me، بدك تيجي لعندي. جايك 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 جايك. ايوه push bro، push في واحد فوق على العالي. يلا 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 يلا. Okay heal heal. هني push، هني push، هني push، بس في واحد فوق على العالي بظن. اخر squad، اخر squad، اخر squad. هذا وقع، واحد طاح. هو وقع dead bro شوي، بده one shot على فكرة. دمجته كثير، دمجته كثير. اسمع تعال تعال خذ cover ورا الشجرة اللي عندي. كفو. Winner winner chicken dinner. كفو. اخيرا اخيرا جبنا ال win. وكذا يا شباب نكون وصلنا لنهاية الفيديو، قدرنا نجيب فوز اخيرا مع هايبر فيت. اتمنى اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تدعموه بزر ال like، شاركونا بالتعليقات شو اكثر شيء عجبكم باللعبة او بالفيديو، ولا تنسوا تحملوا اللعبة، الرابط موجود بالوصف. اللعبة مجانية بالكامل على ال PC، ال PlayStation وال Xbox. وبس، كان معكم الشركية بشركة كي، اشوفكم فيديوهات ثانية ان شاء الله. مع السلامة.